على صعيد آخر، هزم فريق أهلي برج بوعريريج ضد نادي الترجي الرياضي التونسي في لقاء ودي تحضيري أقيم سهرة السبت بالمركب الرياضي عين دراهم، وهذا بنتيجة ثنائية نظيفة من توقيع الجزائري يوسف بلايلي وأسامة الدراجي. هذا وعرفت المواجهة مستوى مقبولا من الجانبين. الزميل كمال مهوي كان حاضرا وعاد بالتالي. والله فريق ممتاز، فريق الجزائري معناتها خاول لنا المباراة ضده باش نحضر مباراة كرابطة الأبطال. عملنا يعني كيما نقولوا application مليحة معاهم، ونتمنى لهم معناتها توفيق في البطولة الجزائرية إن شاء الله. كان مباراة طيبة يعني الفريقين الاثنين، كان الفريق ممتاز يعني لعبنا ضده. احنا نلعبوا باش نحضروا الماتش بتاعنا، الحمد لله كانت مباراة في روح رياضية. مباريات تحضيرية هذوما تاع الفرق، نحن نحضروا في مباراة الأسبوع الجاي. الاخرين معناتها يحضروا في الموسم نتاعهم. يظهر لي وصلنا للاهداف نتاعنا على المدى les deux matchs، donc une bonne préparation بالنسبة لنا. ان شاء الله غدوه on termine le stage تاعنا نتاع عين دراهم pour être prêt pour ال match نتاع ال Champions League. Et bon, لعبنا اليوم مع équipe bon c'est les meilleures équipes en Afrique. الحمد لله جينا نقيسوا ال physique تاعنا وال niveau تاعنا، الحمد لله درنا match bien، مازلنا خدمة ان شاء الله. أن قدمنا مستوى مليح مع فريق الترجي اللي يلعب رابطه ابطال افريقيا، وين شفنا بلي في هاد la semaine ça va progressينا par rapport les matchs اللي لعبناهم contre JSK و contre شاب مولودية بجاية، ونظن وجاهزين البطولة ولا شوية؟ مازال شوية، يليق شوية خدمة، اذا قلنا شوية خدمة مازال شوية، مازال 16 يعني ما كملش، عندنا حتى الخميس ان شاء الله. رانا في فترة تحضيرية ولعبنا ضد فريق يعني حاضر كبير كثير بدنيا علينا، والحمد لله استعملنا زوج طرق في اللعب، والحمد لله pour nous on est satisfait على le rendement des joueurs. مازلنا ناقصين بزاف physiquement mais on va travailler.